Complexe touristique مهاري، عسلامة، تفضل. قداش؟ Réservation 50 touristes، تاخذ تكلمهم انت عامر. كلموا انت، توا تعلمت الخدمة راك. Oui سيدي، من وقتاش لوقتاش؟ D'accord, je prends note. ابعث لنا fax، oui، ابعث لنا pour confirmation. Merci، في الامان. برافو. عندك 50 touristes لين جايينك الجمعة الجاية باش يعديو les fêtes de fin d'année. هذوما باش تلاقي بهم انت. شنو؟ انا ça va pas. هذه تعليمات سي الهادي، انا بعد غدوه ماشي لاسبانيا في خدمه. كيفاش باش نعمل؟ انا ما نجمش. ما عادش تقول لي ما نجمش، هاكا الولاد حداك تو يعاونوك. انت مشيت تخلع في اسبانيا وانا نوحل هوني. Salut. اه لا هدى، شبي قاعدة في بيرو المدير؟ ما تعرفش بوك ما يحبش ال familiarité. هدى هي المديرة توا، تقعد وين تحب. يا اخي شبيه بابا هبل يبعث في عامر للخارج، وطلين اللي جايين انا باش نعمل فيهم؟ حتى الكلام ما نعرفش نتكلم معاهم، وحتى نحب نمشي لاسبانيا. هذاك اللي بيك عامر هزها معاك وتو نتلهي لكم انا بالخدمه، وقت لين تو نحكي معاهم بالواميه. نحبكم تقلعونا ال contrat مع اسبانيو، تتحميو فيهم الاثنين. وقتها تولي مش familiarité. علاش ليه؟ مدريد، الاندلس، الباليار، تعديو غاديك ال réveillon. كان جيت كيفك نمشي هدى، ça fait rêver. عامر اخي، انت مازلت هوني؟ وين تحبني نمشي سي الهادي؟ جماعة الحسنية علموهم بالنقلة الجمعة هذه. في بالي. إيه كيف في بالك ما تمشيش لبوك؟ بالك يحتاج لك. قلت له، قال لي ما تجيش تندبر راسي. انت وجهك مش عاجبني بكل. تو 6 شهور تعداو، باقي قاعد تخمم لي في سي انور؟ ما عادش نخمم فيه. الجمعة الجاية nos touristes جايين، باش نتلاقي بهم انا كيف يسافر عامر. C'est dommage، حبيت تمشي معاها عامر، منها تتعلم الخدمة منها تتفرهد. C'est vrai, je lui trouve une petite mine. بربي يزيني من الهداري الفارغة. انت ياسر سوري لالا راقية. Mais au fond علاش لا؟ انا في دي جمعتين قبل ما يبدا العام الجديد ويبدا ال chantier بتاع الحسنية. علاش لا نمشيو الكل اسبانيا؟ ايوا ال touristes اللي جايين شكون باش تخلي لهم هوني؟ خليهم في عناية الله وعناية سي العروسي. العروسي ياما خدم في وتله. كيفاش سي الهادي؟ سي العروسي مستانس بالاسلوب القديم. تخافش سي عامر، العروسي ديما جديد. اسبانيا فكرة هايلة، فرصة باش نسافروا الكل مع بعض. زعما شنو الطقس الايامات في اسبانيا؟ لازمك تاخذ احتياطاتك، الطقس ولا في العالم الكل متقلب. كرجال عزيزتي. ربي ما تفكرنيش في الرجال، عرفتهم. ليه عاد ددو، ما نحبكش تكرهنا الرجال الكل. شعلنا فيهم كي بداو يسيبوا في الدلال نتاعهم نقفوا لهم. بربي لا تملى الفليجه بالمراول والسراول تجي. يا اخي ما عندكش هكا حويجه مذخمه نتاع سواغي؟ ماشي نخدم، ما عندي ما نعمل بال soirée. Là tu as tort, ma chérie، يلزمك تتشيك وتزين وتقدنا روحك. البس معايا هزة نوت حوايج. هادي قلب شي خرجنا سهرنا كل ليله. بربي يزيني من التهنتيله و baskets التيره اللي ديما في ساقيك. شوف عامر، c'est un mec très élégant. C'est vrai، واش بينا ولينا نحكيو على عامر؟ احنا هكاك نساء، كي نبداو وحدنا مكثر حكايتنا على الرجال، وهما كيف كيف يوليو يحكيو كان علينا. C'est la vie. انا الرجال ولاو يخوفوني. ما يلزمكش تخاف منهم، عركة قديمة من وقت ادم وحواء، يلزمك تحضر لها روحك. والرجال ما عندكم هربه منهم عزيزتي راه. ياسر عندك تفلسيف راقيه. برا حضر فليجتك، غدوه باش نقوموا بكري. اش مازال عندي انا توا؟ توا يزيني عييت. كي نهبطوا لمدريد نزوروا l'Escurial وال musée du Prado وتشوفك تصاور شي يهبل، ومن بعد نعملوا طلع على تولايتيلا نتفرجوا على جيرالدا اللي كان سمعة متاع جامع هبال. Ensuite نمشيو لشبيليا puis قرطبة، ومن بعد نعملوا هبطة الغرناطة وتشوف قصر الحمراء. Et là tu vas pleurer. والله je vais pleurer، يزيني ما بكيت على انور. اوه خزوق على حنيك وانور، انا نحكي لك على الفن والحضارة وانت تقولي انور. قداش ناقص ثقافة الجيل نتاعكم، كيزي من الدخان عينيك ولات محوقين ويديك ترعش. باش تعمل كيفي انا ما حافظتش على روحي وال fraîcheur نتاعي، في الاخر خديت راجل شايب. يا حسرة عليك، بابا راجل شايبة. اما quand même ربحت بنيه حلوه. انا مهبولة، نعم لله. عاود شقلت؟ انا تو ان شاء الله مسافر، مش خليك ال complexe نتاعي بين يديك، ولذا يلزم ترد بالك. اما سي عامر نتاعك هذايا باش يعلمني كيفاش نسير وتيل، وانا عمري كان نسير في الوتله. الناس هاشتي كلها قامت على كتافي لهذا فارغ. كل نفس ذائقة الموت يا عروسي، وال SHTT نتاعك هذه صارت الدوام منها، وانت هاك مازلت حي. هذيك الدنيا يا سيدي، كل واحد وعمره. فيش من التلاميذ نتاعك تو في بالك قداش نزيد عليك انا. اما انت كل صباح تهرجل وتشحط وترخص وتتحشى كل صباح في صناعة، وماكش مخلي طريق لل tourisme. سيدي عروسي، انت زاد ما تكرهش الصناعة. تغبت انت سيد المدير، خذيت الثنية نتاع عرفك. قالوا لي مرة ندخل معاك كعبة مدلينة تسخب وحمام القعادين ونسيت روحك ثم، يا أخي لعبت عليك دوخ وخرجوك شوالق. non. قصدت سي شباب كل شيء يصب ونعرفك الهادي. ما ثم حتى شك، كان ما يصبليش ما نخدموش. هاك انت تو مشيت l'intérim، لازمك زاد تصبي وتحكي لي على كل شيء، وترد بالك من السونار بانك انت ما صبروك. ما تعرفش كيفاش، شوف شكون يشد لك l'intérim. وكان عطى ربي نمشي انا لاسبانيا وانا نقوم لك بالاتصالات، وسيد انا يقعد في البيرو. خدمة هكا هي الفايدة راهو في الصيانة وال charme personnel الحكاية فارغة. يا عروسي، بربي كل الفيانه وال charme personnel نتاعك هذا كيفاش تصرف وانت كعبه لا في الانجليزي ولا في الاسبانيول. par contre في الطلياني راه ما يقصرش. هذاك علاش باش نخليك تتلهى لنا بال touristes الطلياني، خاطر عندك قشر الطلياني يعجبني. يراك عجبه يا هادي. اي يزي من العوم وبرا امشي ارقد على روحك، وخليني نكمل الحديث انا والراجل وحدنا. ما عينيش في النوم، نحب نعمل معاك تروح بلوت بعد ال piscine. مسكينه المراة اللي ماخذتك، تعدي ليل كامل انت تمشكي وهي تحس في دقات قلبها مسكينه. ايزي بلا هدر وقت الخدمة، واسمع ايش مش يقول لك عامر. سي العروسي، تبدا ال journée نتاعك بالاطلاع على التقرير الليلي، وتتفقد الماكلة في المطعم، تشوف ال courrier، ثم تعمل briefing مع قبل ال briefing تلم الطواول ومن بعد تهز الطريق مع المساحة. والله ما ارمز منك كان مدير جديد نتاعك. صباح الخير. بربي ما تمشيش يا عروسي يا سيدي، فك علينا من ال briefing. حاجة برك نوصيك عليها، ترد بالك على بدينك وما تخلطش ياسر في الماكل، باش كي نرجع من السفر نلقاك في فورمه ونعملوا عمر كيما اليوم. والله لا تحشمها جملة واحدة، اما الحق عليا انا ما زلت رامي عليك الصحة. تصبح على خير يا عروس. الو oui، تفضل. مرحبا سي نور، الله يبارك. دقيقة نشوف لك مادموزيل هدى. الو مدام راقية، مادموزيل هدى بحذاك بربي. شكون؟ قل له خلي نمروك من بعد تطلبك. شكون في التليفون راقية؟ Étudiant كان يقرا عندي، ما كان جماعة اللي يضروا لهم يطلبوا في كل وقت. الو؟ لا مش هدى، ما عقلتش صوتي؟ عندك الحق تنساه. Enfin ما تنجمش تكلم مع هدى. لا علاش الكلام الماست يا انور؟ Non c'est ce que tu crois، ما عادش نحكم فيها هدى. وراسك انور. اه bien sûr bien sûr، ها باش نقولك. انتي تو تفكرت هدى؟ Eh ben هي نسيتك، elle s'est presque fiancée ومسافرة هي وخطيبها باش يزهزوا. ما تزيحش، ومن فضلك ما عادش وجهها طفلة. ها عملتك وعملتها بيدك، donc sois bon perdant. على غالب يلزمك تفهم انور. C'est curieux، هدى في ساعة نسيتك، مش كيفي انا لتو نفكر فيك. تصبح على خير. اسمع انتي، ما عادش تعدي حتى تليفون جاي من عند انور، فهمت؟ هذه تعليماتي وتعليمات سي الهادي. والتليفون نتاع اليوم لا ريت ولا شفت، رد بالك. السيد المدير جاء. مش موالف يجي في عقبة الليل لبيتهم. هو يمشي البيت ولد عمك يسمع الحداثة ويجي يقول لنا شعبان وولده باعونا وباعوا الحسنية. سمعت المردومة نتاعها باش يخلوها له، واحنا بيوتنا باش تغرق. افهم الكلام انت، حتى بيته هو باش تغرق، لكن انت المردومة الفوق فوق الجبل، مش في الحوض نتاع السد. ليه تحبهم يخرجوه منها؟ ده كان فوق الجبل، نا ما عادش نسرح في الواد، هو ثاني ما يلزمش يحرق المرادين. امشي يا ميهوب جيب لنا الخبر ولا تو نهدوا حني على البيت. اسمعوا انتم، عامر هو الخبيث متشنفق علينا وما يهمتهاش تخلع الحسنية ولا تعمر. شعبان ما وصلكمش بالعيب. شعبان هو الشيطان الكبير، عارض على الهادي فتح الله وعيلته في الزردة، يوكل فيهم في الكسكسي باش يضمن على روحه ويخلي له المردومة. أنا كنت ناوي نخطب سمش بنت شهلة، توا c'est fini عليا. كان خرجنا من هني لاني ملاك باش يعطوني بيت في الملجأ ولا ثم غادي سروح باش نسرح. لا مسافر غدوة مانيش متهني عليكم. الجماعة محضمين كيف الغربة قدام الحانوت ومعاهم ولد عمك. لا ما تخافش، عمل انت على الله وربي يردك على خير. مقرون معمر والكلاب مسيبة باش نخاف من كمشة سراح. ولايا ثانية نجبد الموزر بتاعي والمهود ناحيتي نحط لك كعبة بالعينين. لك العام في اليوم دنو لينا concours de tir، جيتني الاول وبعد commandant. والله العظيم والله اللي 10 كعبات في قلب ال cible ودلوا لي النوار في ال canon. حسنية ما تقوليليش وين الموزر بتاعي. اسيدي وخي الموزر بتاعك ما يتصدت وتفركت وتلوحت لك العام. تسمع في مرتك الشعبان، لا نحب المكحله بتاعي تو. ابي يرحم اللي ولدك ما عندك ما تدني بمكحله. خذ سبحتك وسبح وارجع لمولاك. تو كي تخرجوا من هني وين باش تحطوا؟ كالناس نمشوا للملجا بتاع عمر الريش. مستحيل، غادي عرب الشعيله والحسنيه ما يخليكمش رايدين. ناوي ناخذ لكم دار في دوير لوتيل باش تبدو قراب حدايا. يا خي يرحمك الفم، يزينا من الشرقه والحرقه عشرة الهم والغم. اسكتي انت، تحبي السكنة حدا الوتله فعلا. تعاش تاخذ ليا في الديار سي عامر. الحمد لله مستور ومشني قاعد ليك. غير انت برك نظم امورك وزر بعرس، لكن المغبونه فضيلة ملت من مستنيه. سامحني باي، فضيلة سمعتني ما نكره خوها سايل لي دمي. كل حد مشي على روحه. فضيلة باهيه يا عامر، ما تكسر ليش خطرها. والله ما تتعيب فضيلة يا وليدي. ليش تغصبوا فيه؟ خلوه يعمل اللي في خاطره، وفضيلة تو تاخذ رجل اخر. او انا ميهوب باش يجن عليها. اسكتي منحوله، ما عدتي حاشمه من حد. آيا بخاطركم مروح، غدوة قايم بكري. ارجع انا خارج معاك. بالسلامة وليدي. تصبح على خير. تصبح على خير. عملنا بالمليح كي جبنا ودار هوني هكا très décontractée وعجبها الجو. يظهر لي حتى انا هكا غاطسه في الحديث مع عامر. كي تحكيوا مع بعضكم ما تجبدكش على انورهم؟ قليل ياسر. heureusement ان شاء الله تنساه كيف نساها هو جملة. ما حاولش حتى مرة يتصل بها؟ حتى كان اتصل ما تقوليش، هم ظهر لي بوصلو. زعما نوصلوا نصحوا ال contrat مع ال tour opérateur قبل ما نروحوا. قاعد يتصعب شوية ما لازم نقنعوه. Nous comptons sur ton charme. خصني وانا مازال عندي charme، وجهي اصفر يخوف. انا ما يخوفنيش. Merci c'est gentil. وتاش لازمنا نعملوا لهم باش يصحوا؟ خلينا ودي توا قاعدين رايدين نسمعوا ونفرجوا، غدوه نخموا في الخدمة. ريت كي نسيت ال programme، غدوه مانا ماشيين لتوليدو. بالمجد. تعرف وقت اللي هبطت في المطار شريت كتاب حلو ياسر نقرا فيه قبل ما نرقد. بنت ملك طليت المقاوري ياخذها احمد الكامل ولد سلطان غرناطة. قصة حب حلوة برشا، تبقى واحد اسمه واشنطن ارفينج، نعديها لك تقراها؟ فاتلك عليا؟ ما ثماش حب في الدنيا. بالمجد ما ثماش. Par contre قصص الحب ثم برشا. واه باش تعديو سهرية كاملة وانتم كاركينة؟ قوموا اشطحوا. هذه هي شباب بارك وشياب ياكلوا في رواحهم. بارك الله فيك. زيد لك كان في عمري. كنا كبرنا يا سي هادي، ما تاخذش في خاطرك. عامر قوم اشطح انت وهدى. انا قاعدين نحكيو للعراقي الواه شطيحه. واه من علاش جايين هون؟ شكون قال لك الهدى تحب تشطح؟ إذا يجيش لبالك بابا انا نحب نشطح، وعامر ما حبش يقوم معايا حشم مني. زيد بلا ريق بلا قال حشم مني. تفضل سي عامر، accorde-moi cette danse s'il te plaît. الحق سي هادي والله نحشم. Mon Dieu comme il est coincé. هادي قوم نطلعوا البيت ونخليهم. فكوا عليا ما عندي في حتى شيء، نطلع نرقد يا. الو اجاني سي رزوقه ولا شو اسمك؟ باهي باهي رزاق مو كيف كيف. باهي تفضل يا جماعة حذايا. تفضل. مسيك الخير سي العروسي. مسيك. اخي مازلت ساهر؟ مازلت، هاو حتى لين نكمل صح الفاتورات الكل. مسؤولية سيدي. نحب سي عامر يقول خليتوا لي retard. قل لي ال résidents تخمدوا ولا مازالوا؟ ما فهمتكش سي العروسي. معناها رقدوا ولا ما رقدوش؟ اغلبيتهم رقدوا، قعدوا حويره في البار وثلاثة كعبات في ال salle de jeux. قل لي فماش حاجة ناكلها؟ الطباخ سكر الكوجينه وروح. معناها شيحتها. والله يشيح ريقك ان شاء الله. اواخر سي العروسي ماك تعشيت. عشيت؟ والله لا تحشمها يا اخي ولا تحسبني لقبت انا مش قلت السيد الوالد حنوشي توا. هاي برا على روحك، هاي حضر لي كاسكرون. الله يبارك سي العروسي، ما تستغاضش برك. الو هادي. اهلا اهلا يا اخويا، شنو احوالكم؟ شنو احوال العراق يا هدى؟ لا والله الحمد لله الحمد لله لاباس. ها اش قاعد نعمل؟ ولا هي لك مصالحك يا سيدي. قل لي هكا عامر بحذاك؟ لا لا حبيت نقول لك حاجة ماذا بيك ما توصلهالوش. كيفاش؟ تحب توصلها له؟ ماذا سيدي يقول له جيستيون تاع الوتله خطيتك جملة واحدة. اي نعم، خاطر نلقى الدنيا ماكله بعضها. Gaspillage ما نقولكش. ال discipline ما فهماش. حالة حديدة يا هادي. اما انا نبالغ، نستاهل والله نستاهل. اي نعم يا سيدي، نعم. يعني عقبت، هاني العقبات اللي يعني قاعد على ريقي، احمد ربي اللي لقيتني. مانيش على ريقي معناها يا هادي تكذب فيا. ها اسمع، فك على خالتي قريب نعلق. باهي نا حاشاك مساوي، نا كل شيء مريقلي، كل شيء ريدو كي المونجان. باهي باهي، اما والله العظيم لا تستاهلها، ما تستاهلش بالكل. باهي تصبح على خير. برا تلفن ولا شوف حضرتش، ما عادش بكري على الطيارة. لف روحك انت بركة، هدى وعامر عندهم ساعة يستناو فيك اللوطه. قداش طولتها القايله نتاعك؟ الجمعة هوني عديت في ساعة خسارة. تو عاد باش نرجعوا للشوان والجري والهيت. انا وياك نرجع مرة اخرى راسي راسك. فاش قام راسي راسك؟ ان شاء الله هدى ديما معانا، وين احنا وين هي؟ خليها تمشي وحدها هدى يا يزي، وانت ديما تدش فيها، ماهيش صغيرة راهو. راك قاعدة تدلل فيها ياسر. بالعكس. قد ما نعملوا معاه شوية. انا un grand déficit d'affection. ماتت امها الله يرحمها في accident، بعدها عليك، طفله عايشه في les pensionnats، c'est normal هذا كل اثر على حياتها. ما كنتش نجم نعمل حتى شيء. انا نعيش وحدي والخدمة واخذت لي من وقتي الكل. حطيتها في اعز مكتب بيات، ومن بعد عشت مده مع امي الله يرحمها حتى ماتت. ايش تحبني نعمل في الوقت هذاك؟ ناخذ اول واحدة تعرضني؟ ماهوش حل، المشكل كانت نجم يكبر. الحمد لله احنا مع بعضنا، توا انا وياك نسيوها في اللي تعدى الكل. اما رد بالك ها؟ ما تحضنهاش برشا، خليها تكبر. كان عندي امل كبير باش سي انور ياخذ بيدها وتولي مراة متوازنة، اما لا غلط. انور عمره ما كان ينجم يعاونها ولا يسعدها، طفل ياسر شامخ في روحه، يابس وقنطره. لا هو يابس ولا هو قنطرة. كنا ما عرفناش كيفاش نعالجوا المسالة. انا الاولاني سمعته الكلام. enfin بعد ساعات ما نفقدش الامل، نقول بالكش يرجع. طفل جدي et un excellent collaborateur. شكون قال لك نساء يحبوا الجدي وال excellent؟ المولى وحده يعرف ايش يحبوا النساء. على كل حال هدى شيخه صحت ال contrat مع اسبانيول، تفاوضت معاهم وحدها، وعامر قاعد بحذاها ساكت. تعرف هدي عامر قاعد يعاون فيها برشا، vraiment وليد هايل برشا. انا لاحظت للمدة هذه قاعدة تقرب فيهم لبعضهم، ولا انا غلط؟ لا ماكش غلط. عامر يخدم عندك ومستقبله مربوط بيك، c'est une garantie الهدى. كان يعرف كيفاش ياخذها وتميل له، انت هو اللي باش ترتاح. مانيش عارف كان باش نرتاح. عامر ولد شعبان غريمي اللي هيك العام كان يسخني الخصم نتاعو ونظم اعتصام مع سكان شعيلة قبل ما تغرق في الماء. على كل حال دخل الحبس على عملته. خدمت ولده شوية لخاطر حاجتي بالكفاءه نتاعو باش نطرد هيك الكلب المنصف، وشوية زاد لخاطر عندي احساس بالذنب. وتويكا اهل الشعيلة والحسنيه ولاو يكرهوه كما شفت المرة الاخرى. كان هدى توافق على الماخذه يوليو عندنا بنيه وليد، quel bonheur. قداش عندك سرعة فيسا خممت في الماخذه؟ اي ما عادش وقت. لاباس عليك، عندك 12 tension، انت قاعدة تهلوسي، الوجع في مصارينك c'est nerveux. اضحكي شوية تو تبري. عيني في ضحك، ضحكيني انت كان نجمتي. حتى الليل يتعدى لي بنامات مرعب، قداش من ليلة نحلم بروحي اني احب نقوم نفرفط. ومن هو سيادتها باي الصغير؟ برجع لي انت فين؟ ندري على عقرت انايا. هي قريب نجنة صبيحة. تخلط عليا هم عامر بهم الهجم الحساني. والله جايينكم هنا لهم الريش الا في راحة لك انت بالاخص، ما عدتيش تضربي قداش من كيلومتر في النقل الريفي صيف وشتاء. الساعة وش باها هي يوم الريش وش خاصها تراه؟ ثنية تونس تتعدى قدامها سواعة ونص بالكار وانت تحوسي في باب بحر. حوسي وحدك في باب بحر، قلبك مرتاح. هيا قومي هلا خلينا نكتبوا على ايامنا، الصاله معافيه بالمرضى اللي تنفات. استني ساعة شوي، وش بك ما عدتيش تحكي لي على عامر؟ اقعدي. وين عامر؟ في الخير جيت شخلها وبنت عارفه. ولا متاع الناس صبيحة مش متاعي. في الزردة قلت ليه امشي على روحك امشي ما ولا لقاها سبل. كل حد وسعد اللي بيناتنا وفيه، حتى الحسنية اللي كبرنا فيها وعدينا صغرنا هي باش تتمسح. يا فضيلي فضيلي يا فضيلي، شبيك يا ميهو باش ثم؟ ما تخافيش، ما ثم كان الخير. الحرس جوها الصباح هزوا لطفي دق فيه قال لك ضرب مدير l'hôtel بحجره دمغه. اما مدير اوتيل عامر مش في تونس خلاص. مش هو عامر، واخد اخر شيبة مهدم قال لك حتى هو ثاني مدير. يا ربي وش باش ندني تو؟ صبيحة وخيتي خليني نمشي نشوف ثم يعيشك. وين عندك تمشي يا فضيلة؟ هو الخلق اللي بر من هو اللي باش يعانيهم معاه؟ تحكي الرب يا عامر، حبيبي ديما من تلك. ميهوب ماك مشيح ليا ريقي وتحب تاخذني؟ ناخذك الله يبارك، اما بشرط تجيب ليا كبدة عامر ناكلها بسنية. نجيبها ليك. شو يا فضيلة باش تستجرمي؟ مرحبا بك سي الهادي، على سلامتك. على سلامتك مدام، على سلامتك مادموزيل. على سلامتكم سي الهادي، شنو احوالك مدام؟ مرحبا هدى. ça va روضة؟ ça va. ما جانيش تليفون ليلة هذه؟ لا. قوليش وينو سي العروسي؟ واه سي العروسي، شبيك مقرط راسك بفاسمه؟ يا ولدي الله لطيف الجرالك، ما تقوليش قلت نكتة باردة لوحده طليانه ياخذ يدزتك. يزي هادي مش وقت فدليك توا. ماك لاباس سي العروسي؟ منين لاباس؟ مادام نخلص هذه فتح الله هذا عمري ما نكون لاباس انا. هيا سيدي، هيا نعملوا passation وخليني نمشي نروح على روحي. مالا complexe touristique عندك يا سيدي هادي، ومالا service sécurité. البانديه يحوسوا في كل بقعة واللي يتعدى يحجروه. العروسي، ال sécurité في غاية بيانا تحت مسؤوليتك ومتلوم كان روحك. بربي هادي يكون جدي مرة في حياتك على الاقل. المسالة راهي خطيرة. تعال وريني الجرح، خلينا نشوف. تي سيب الوزه غاديك قال الجرح. إن احمد ربي انا اللي ما عملش traumatisme crânien. عروسي، هاي 20 دينار وريني خلينا نشوف قداش عندك من غرزه. لا راك يعيشك برا امشي شد بيتك. واه سي العروسي، علاش تحبني نشد بيتي؟ خاطر عندي كلام نحب نقوله سيدي هادي في راحة من عقلي من فضلك. كان عندك كلام مش تقوله لي قوله لي من بعد. وينو عامر؟ ما سبقني. عامر في البيرو مع الحرس. نعم؟ مش لازم تمشي تشكي للحرس يا اخي، وتعمل لي تليفون مو تشاورني. انت تسمع فيه راجلك؟ انا المخ نتاعي مشقوق ويقول لي ما تشكيش للحرس. Mais non vraiment ولا يبالغ راهي لحية. يا لطيف، ملا غلبه هذه. احكي لي سي العروسي شنو اللي صار؟ ماني صار قاعد نصح فاتورات والبلار تكلم بحذايا وعهدي بروحي. تعرفوا السيد اللي ضربته في راسه؟ ما نعرفيش. ما تعرفيش؟ مالك ما تعرفوش علاش تدمغ فيه بحجره؟ ما ندريش. مش السلام عليكم، سامحوني. وعليكم السلام. تعرفوا هذا سي الهادي؟ شو نعرف؟ مش هذا اللي لطفي قريبي عندي مع اهله خلافات عائلية، هو يقصدني انا مش سي العروسي. طفل قاصر. سامحني يا سي عامر، قاصر والا مترشد علاش معمل يعتدي على انسان بحجره؟ كانت المسالة تكون اخطر من هكا. كاش تم معاك ناس اخرين ليلتها؟ لا كنت بروحي. عامر ظني نكره. تكره؟ يعني كانت عندك نية باش تقتله؟ ما ندريش. شنو الهدر هذا يا سي عامر؟ الحكاية هذه ما نجمش نسكت عليها. انت رايك اصلح سي الهادي اللي ترى اعمله. الطفل هذا اسمه تربيه، وخلافاتكم العائلية ما نحبش نسمع بها هوني. انت ما لقيتش لعبه اخرى غير تتلبد للناس في الليل وتكرتهم بالحجره؟ هذا يظهر لي العملة نتاعو هذه وراها حكاية. ما ثم حتى حكاية، راهي صغر. بربي هذا ايش فيه باش يدخل الحبس؟ تو نشوف العروسي بالك يهديش ربي ويسامحه. يا سي الهادي وبرا سامحوا سي العروسي، القانون ما يسامحوش. يلزموا تربيه كما قلت انت، يلزموا يفهم ان الدنيا هذه ماهيش مبنية على قرن ويعمل فيها اللي يحب، ولهذا ضروري يتعدى المحكمة. تفضل قدامي. هاي في الامان. في امان الله. هديل توا شادة بيتك؟ بوك يجد عليك راهو. هيا قوم بدل حوايجك خلينا نمشيو نتعشاو مع بعض. ما عينيش. تقرا في مدام بوفاري مش متاع عمرك. مدام بوفاري مرات كب سعدها كي حالي، من بعد قتلت روحها. واه علاش قتلت روحها؟ مسكينة. انا خلطت وقت اللي عرست وعملت ال banquier. يا اخي شبيك راقية تقول سعدك تكب كيما المرأة متاع ال roman؟ ماكش متهنية مع بابا؟ ما تخممش فيا انا، انتي لازمك تقرا كتب يفرهدوا القلب. هيا قوم قوم نمشيو نعملوا ضحكة مع سي العروسي. لتوا حاطط الفاصمة هو الجرح نتاعو قد هكا ما يظهرش. بربي يزيو يفكوا عليا سي العروسي، ماهوش المهرج نتاعكم. يا اخي هو مش قال متغشش ويحب يروح. Tu connais le scénario، مو هز فليشتو ويطلع في الكرهبة، ومن بعد العساس يقولوا راهو سي الهادي قال ما يخرج حد، يولي يرجع. هيا قوم البس حوايجك واعمل شوية مكياج، وشك اصفر كليمونه. خلينا نمشيو ونغزلو سي العروسي ونحكي له على اسبانيا. اليوم عامر باش يصل بحذنا ويتعشى راهو. فك عليا يا راقي، نحس في روحي تعبة. قبيليك حلمت بأمي يرحمها وبأنور. احكي لي ان شاء الله خير. كيف اللي أمي راجلها أنور مش بابا، وراكبين في كرهبة تجري في ثنية بين الجبال. Tout d'un coup الكرهبة عملت dérapage تحت في الواد، تعجنت كلها. ومن بعد ريت انور يخرج في يومي ميتة وهو لاباس عليه. ريت تخمامك في انور وين يهزك، ترقد تغزل وتصبح تغزل، وزيد يفكرك في l'accident تاع امك. اسمع هدى، انور نسيك جملة من باله. مانيش نعمل بالعاني، انا بدي ماذا بيا ننساه. في اسبانيا خممت في عامر، قلت بالكش ينسيني فيه، mais هو il est resté correct et distant. خايف من بابا نقوم نترمي في عنقه. ما قلناش ترمي في عنقه، اما انت يابسك الحطب، ما ثم حد شيء لا في هيتك لا في كلامك معاه يشجعه باش يقول لك كلمة حلوة. Après tout لازمك تعذر الطفل يخدم مع ابوك، وبوك ماهوش ساهل، il est imprévisible، او مرة يضحك او مرة يتسومم. Et puis شكون قالك عامر عنده ميل ليا جملة؟ ما هو انت يا نانا كي تمكن بيك سي انور تولي كالسمامه، لا تسمع ولا ترى. Je suis nulle، ما كملتش الدوام نتاعي وما عنديش شخصية، وانور فهمها الحكاية. وكي عامر حاجته بيه علاش ما يتكلمش، وبعد يصير اللي يصير. وكان بابا طرد نمشي معاه وين يحب. يا اسبوعي واش تفعل؟ او خي هيا خلينا نذهبوا على البرو. صبراني نقلع في الباب، اما خير نقلعه ونبيع خير ما يسرقوه الزرع. حسنية افتامة انزلوا تو يا اخي، وين هالشي؟ برا العبد تقيلنا هالصبح برا. من هو اللي يلعب؟ احنا قررنا حتى حد ما يخرج من الحسنية. باش بحوسيت بوقلادة واش ندني في روحك برا من هنا لا يقتلك باي. امشي. منه بايك الباي ويقتلني ناي. قلت لك اهبطي يلعب بوساسك، اهبطي اهبطي. يا باي اجي شوف ولد عمك والسراحة اللي معاه واش يدنوا. اجري يا باي. سايبك اهبطي يلعب بوساسك، اهبطي. سايبك طفري سايبك. انا ما قال لك عقلك يا خاسر، هاد انت والبرطلقات اللي معاك على اهلك. انت خواف وناقص رجوليه، مسلم في بيتك وراحل. البرطلقات هما الرجال اللي ما يحبوش الضيم وما همش مخلين حد يخرج من الحسنيه. واش يا خويا علاش ترغي؟ هيا اطلع معنا هنا محاولين لام الريش. فرحان بالرحيل لام الريش يا شيخ بوجمعه، شحال ما نفعلوا في ام الريش، لا ثم لا سرح على فلاح. واخر ثاني يا سارح السريح لا نخربك الحلوف، واخر ثاني. لوح المكرون كان كراش، ويش طلعت معانا؟ اطخ معاك من ثلاثة يا ولد الحفيانه. دشوا من هني باخي برهوتكم. فماش برشا mouvement البارح، 3 المان عملوا check-out 4 متاع الصباح. اش مازال توا؟ مازال rapport sécurité. هاو جيلاني جايبهولك، خلينا نمشي نرقد انا توا. قلت لك ما عادش تخدم بالليل، بربي شلزك. ماكم تحبوني نتعلم الخدمة، لازم نعمل كل شيء. علاش انت ما خدمتش قبل في الليلة؟ عاد انا بابا مش ال patron. في بالك حاجة باهيه اللي بوه patron. صباح على خير، صباح الخير plutôt. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير سي الهادي. صباح الخير. 6 شهور stage على التويض وليت علامة خدمة non؟ اش قولك عام؟ ولا تفهم الخدمة خير مني. يزي عاد حربتها، خليني نمشي نرقد انا. ما تمشيش اجا بابا. بداية من اليوم تاخذ بقعة عامر في المهاري. Bon شبيك بابا يا اخي هبلت؟ ناخذ بقعة عامر وهو شنو باش يقعد يعمل؟ C'est quoi ça؟ أنا عامر ما يعجبنيش برشا كمدير اوتيل، أنت خير منه بياسر. لا vraiment سامحني عاد بابا، شنو هذه لعبة؟ أنا ما نعرف شيء. يتكلم أنت شبيك ساكت؟ ما عندي ما نقول، اللي يقولوا عارفي هذاك هو. وبالمجد أنا في الأصل عامل gestion بصفة عامة، ما قريتش hôtellerie. أنا هي اللي عاملة hôtellerie. أنت عاد بنت المعلم تقرا اللي يضرك. Mais quelle connerie. ريت سي عامر قداش دافع عليك؟ هدى ما تخافش. سي نعمان نحيته من ال fromagerie وحطيت عامر في بقعته. سي نعمان مهمل الدنيا الكل وظهر سارق كبير، مهنيني كان عامر. صار انت معاه في اللعبة؟ وعلاش ما قلتليش؟ ما عنديش تعليمات باش نقول. بربي بربي اعمل حاجة نهار من غير ما تاخذ تعليمات من عند سي الهادي. استغفر الله العظيم، انا مرتي باش نقول لك صب لي قهوة. وين القهاوي؟ مشت على روحها، بطلت القهوة. في مريش 3 ولا 4 قهاوي باش نزيدنا واحدة اخرى. حنايا ما نشربوا القهوة كان عندك عمر اخوي. الله غالب، كان اعطوني رخصه ناوي على خير نحل حانوت عطريه غادي. العطريه هرجتها اقل من القهاوي. ناي باش ننزل تونس حدا الناجي ولد اختي ثماش ما نلقي خديم. انتم رب الشعيلة وجوهكم بجوه هم، كريتوا علينا بخلوكم النحسه. هاي الحسنيه ثانا باش تغرق، من اللي حطيته حذانا مرينا خير. اذب من هنيه لعت الموسخ نشوف لك راسك بكرسي. تسمع عمارة شي خرج من فم الشعيلي؟ والله الا ما احلاها فيك، برا اذهب بدل وجهك من قدامي. طب باش تولي تخدم في معمل الجبن وتبعد علينا. لعل فيها خير، خليني نبدل الجو. خيت عليك، جونا ما عجبكش؟ لا احنا باش نتوحشوك و surtout هدى. انت ما لاحظت علاش؟ لا، باش تعملي لحظة عليه؟ عنده حق هادي كي قال لي فما برشا امور ذانك فيها ثقيل. انا يظهر لي تستنى فيك باش تقول لها حاجة. اسمع لاله راقية، هدى طفله لطيفة وحساسه وساعات تشبدني على انور، انا يظهر لي مازلت تحبه. لا، انور خلي لها فراغ كبير في حياتها، تنجم انت تملاه. non seulement ما عندكش ال courage باش تقول لها. هي من الاول تو تبدا تتمنى حكاية فارغة. le fruit mûr يا عامر faut le cueillir. كاينش تو يجي واحد اخر يخطفها منك راه. انا زاده من اللي بطلت من فضيلة نحس في الدنيا فارغة، اما بعمري ما جا لبالي نغزر لهدى. مالا اغزر لها يا سيدي، خاطر تستنى فيك باش تعملها déclaration. نعرف زاده الهدى ام احوال وكل مرة تطلع بطلعه، تصور ترجعها على وجهي، نجم نخسر كل شيء. Je vois، انت مخك ياسر في الحسابات، خلي قلبك يتكلم. هدى محتاجه ليك. شو لازمني نعمل لاله راقية؟ Tu es trop bête. امشي قولها راه نحبك ونحب ناخذك، مش لازم تعملها discours طويل. Vas-y تدغي. اما ما تنساش حاجة، هدى اقرب الناس ليا، هي بنتي وهي اختي. نحبك تسعدها وتجري في حظوظها، ما كانش نقتلك. يا سيدي توا راهو جاني يورد باش نسكر الزاوية، نص ساعة اخرى ونهز حويجاتي ونهج انا والمراة. هيا يا سيدي ازرب رواحكم واخرجوا الكل، ازرب رواحكم. الله يرحمك يا بي. مش مليح تبكي يا فضيل. هيا قوم، قالوا ثم كار جاي تهز. هاي ها شمس، حتى في الجبانة تسمعي في كاظم الساهر. يعطيك منع ولا تمنع لك. الله غير اخويتي ضبحتني الصمت. خليها شهر صح عليها، مخها فارغ وقلبها فارغ ما يعرفش الهم. هيا قوم، دايم كان ربي في ملك. هاو. نايا مشني خارجه من بيتنا اني يولي لطفي. دات حدود خوانة لطفي قداش عنده غايب علينا. بنيتي بعد ما خرج من الحبس همل في تونس، قال يخدم. ها وين ساعات يبعث جواب. واش خاص كان تعطوني ليه ونصوب بنية انا لتونس. هتمس هتمس فضحتيني. هتمس همس. ايه تخلي عليا بلاصة كبيرة. كنت تشوف انا مازلت ما تعلمتش الخدمة مليح. كانك على الخدمة ça va، ما عادش نخاف عليك. مش على الخدمة برك. كنت متونسه بيك. انا زاده باش نتوحشك برشا. قلت سي الهادي يجيبك تخدم معايا في معمل الجبن. Non c'est pas sérieux، سي الهادي معمل عليا، لازمني نكون في المستوى. ما تغيبش علينا برشا. با غير الخدمة ليل ونهار غادي، وسي نعمان دخلها بعضها. يزي من الكلام على الجبن والياغورت. هدى كان شي نخطبك من عند سي الهادي توافق ولا لا؟ ما نوافقش، هكا تقول تمشي تخطبني من عند سي الهادي. ما لقيتش كلام احلى من هذا تقولوا. بصاب نرجعوا لاسبانيا. تعملي غاديك une déclaration bonne et due forme. وقتها نخمم ونقلك. En attendant نرجع لاسبانيا باش تخمم غادي. خليني نمشي تو، سي الهادي يستنى فيا في المعمل. لطفي شي حوالك؟ جات وليدي، مرحبا بيك. الراحي لطفي جاء. ولي لتونس يا لطفي، شو مجايبك؟ مازلتي عامله منها راس مال ولدك لطفي. الله اعلم ماشي دني غادي. ضمي فمك انت، سبب هشتي منك انت ودخلتي الحبوسات اللي جالك انت. ما قلتش ليك دافع عليا ولا استجرى مع الجال اللي جرالك الكل من رايك العادم يا لطفي. فضيلة فضيلة بنيتي اسكتي برحمة أمك، خلينا مجمولين. أنا قعدنا بروسنا في الحسانية اللي خربت ونعقد فيها الغربة. اسمعيني يما، أنا لقيت خدمة في تونس ومشني ماشي لأم الريش. هذه خذي لها راجل فيسع وانزلي معايا مساكنك في تونس. اسمعي الكلام متاع السراح، خذي لها راجل سلعة ناية تدلوا عليها. بالصيف تاخذي راجل باش نرتاحوا من همكم وعطي تجيبي لنا المشاكل. هذا المنطق اللي تحفظته في تونس يا هامل، نايا نجيب ليك في المشاكل. احنا قاعدين على رجالك والناس جمليه هجت باش تجي انت تسيب علينا الاوضاع نتاعك. اخرج من هنا يا سيدي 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 تخزينا سيدي سيدي. باقي من المشاكل تاعك سي لطفي، ماكش باش تبطل الانحراف. مشني منحرف، نار ربي في اختي. يا من ربك انت لطفي، لو كان ما جيتش نعرفوا بيك الله يرحمه نقول ظنوا تاع حرام. نهزك تو المركز. اخي يرحم لي ولدك، وليدي تو برك ولا من تونس، يزوهم الحبوسات يزوهم الحبوسات. وش هي حدود؟ مازلتي قاعدة في الحسنيه؟ راهو défendu، تو يلزمك تخرجي، ما كانش راكي باش تخرجي بالقوة العامة. يلا حدود ربي يهديك، راك تعطل فينا الاشغال باش تبدا ويلزمكم تقصدوا ربي. في بالكم اللي عندكم دار حاضره في ام الريش؟ لا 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 يا سيدي، في بالها وقلنا له الامكانيات ربي يهداك. انت يا فضيلة اللي مصحه راسك. لا مصحه راسي لا شبكة شيخ المولدي، لكن قعدنا نرجو في اللطفي حتى يصد من تونس. يا وصد اتفضل، ما قعدتوا كان انتم والكلاب الهامله معمرين الحسنيه. بارك الله فيك على هالعبارات يا شيخ المولدي. ما هي قاعدة هني مشني داري علاش. تولدت في الشعيلة اللي غرقت وعديت عمري في الحسنيه وهاي باش تغرق. احنا عباد ما عادش عنا ماضي، والمستقبل باش نعدوه في ملجا. يعني حتى انا يا بيدي ماشي معاكم للملاجئ. انت عندك زي يا شيخ، عجل ما عندكش قلب. اواخ هكا انت بنت الاصول تقولي؟ غدوه شركة الاشغال باش تبعث لكم وسيلة نقل تعاونكم باش تنقلوا لام الريش. يا ربي معاكم. تفضل في بيروك سي عامر. استغفر الله سيدي، تفضل انت. تيجي بلا نتفضل انا. هيقعد باش نعديو الصبحية الكل في البروتوكولات. اقعد خلينا نبداو نخدموا على رواحنا. تفضل فتاح. سي فتاح هو المسؤول عن الانتاج. رجل كفء اما راسه صحيح، وبعد ساعات يعمل يروحه زعيم. en tout cas تنجم تعمل عليه، لكن يلزمك ديما عينيك عليه. هكا سي الهادي، الله يسامحك. يسامحني ويسامحك، نعرفكم بكلكم ومولاتكم. تسمعوا بيه سي عامر؟ شي نسمعوا بيه؟ نعرفوه، مش ولد بلادنا، ناموني من ام الريش، واهلهم الكل حطوا بحذانا في الملجأ. عندك ام الريش والحسنيه والشعيله كلهم بلاد واحدة سي الهادي. bon يزينا من الجغرافيا تو. حبيت نقول لك اللي عامر كي ولدي، نحبك تتعاون معاه و l'équipe نتاعك الكل يسهلوا له المأموريه نتاعو. والسيبه والفوضى اللي كنتم مستانسين بها في وقت سي نعمان ينساوها. sinon يصير لهم اللي صار. ماشي في باله غافل عليه سي نعمان، مهبط لي عباية بجبونات من غير bon de livraison ولا facture. يا اخي ربي كشف. على كل حال تو ما عنديش وقت باش نحل البحث، الشوانطه نتاع سد الحسنيه باش تحلوا لي. احسن حاجة عملتها سي الهادي كي نحيت علينا هكا العمال. باهي سي فتاح، ما تعطينيش satisfecit. تفضل امشي خدم على روحك ربي عندك. الله يسلمك سي الهادي. هاي في الامان. في الامان. باهي المنظر؟ المنظر سي الهادي، عندي حاجة نقولها لك، عندي مدة. إن شاء الله خير. كان نخطبك في هدايا تعطيها لي؟ عندي مده نلوج على فرصة واليوم يظهر لي. واليوم لقيتها الفرصة، توا وانا نصف فيك مدير. سامحني سي الهادي، كان ترفض ما يسالش. حسبني شيء ما قلت. وشنو رايها هي؟ قالت لي اللي الراي هو رايك. شنو هي هالمسؤوليه مش تحطوها لي على كتفي؟ ما نجم نقول لك حتى شيء، يلزمني نفهم الحكاية قبل. السد هذا باش يكون حاجة معتبره، 270 متر مكعب من الماء الصالح للشراب. يزينا يزينا ملاطرة هذه عفناها. وش بيك فايحه فينا؟ الشركة عامله عليكم زيد هز فيكم لو ماليش، ولذا ساعدنا يا مدام. باهي مالا سيدي كي عمل علينا مزية نزلنا خلينا نكملوا عكرعينا. بالله ما تغشش يا مدام، وعارفي قال لي هز محط باب الدار، حتى ما تبشكم مسبق. هاكا تلقاو غادي. اهوما تراكتورات وبلدوزورات وتراكسوات. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. سامحوني مش وقت. هدى رقد؟ لا. تحبي تزيد نقراك شوية؟ لا. توا ليلتين ما عادش نعرف فيك واش مرات. Tant mieux ma chérie. غدوة أنا وياك نمشيو نطلو على عامر في المعمل. OK. ماما روحش؟ لا، قال باش يبات الليلة في تونس. صباح على خير ma chérie. Fais de beaux rêves. صباح على خير. صباح على خير. الو انور، bonsoir. مالا شكون؟ راقية. ديما راقية هي اللي تطلبك وانت متهزش حتى التليفون. Oui oui قول اللي تحب، الكلام الماسط اللي يتعدى في مخك الكل قولو. Ah bon c'est ça، فرغ قلبك، ça te fera du bien. اما ما تعلقش على خاطر عندي برشا حكايات نحب نقولهم لك. ال chantier متاع ال barrage باش يبدا غدوه وانتي ماكش معاهم، c'est dommage. Ah bon tu t'en fous؟ مالا اسمع الحكاية هذه. انا وليت نسيبة عامر رسمي، اختبها من الهادي. هذاك علاش هدى يلزمك تنحيها من قلبك. واه انور شنو علاش؟ ما باش تدخلني انا.